أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان من بكت لخشيته العيون وسجد له المصلون وصام له الصائمون وقام له القائمون. سبحان من يقول للشيء كن فيكون. سبحان من يسبح بحمده الأولون والآخرون. سبحان من لا تشتبه عليه الأصوات ولا تختلف عليه اللغات ولا شبيه له في الذات ولا في الصفات. سبحانه تفرد بالعظمة والجبروت وتوحد بالملك والموت لا يحول ولا يزول ولا يغيب ولا يفوت. سبحانه عظيم السلطان شديد البرهان قوي الأركان ما شاء الله كان. سبحانه لا يعلم الغيب إلا هو ولا يغفر الذنب إلا هو ولا يبسط الرزق إلا هو ولا يدبر الأمر إلا هو. سبحانه يسبحه الطائر في وكره ويمجده الوحش في قفره ولا تفتر الملائكة من ذكره وتقوم السماء والأرض بأمره. إلهنا ما أعظم شأنك وما أعز سلطانك وما أعلى مكانك. إلهنا ألم تجعل الحوت تأمينا ليونس على الحياة ألم تجعل السفينة لنوح من قوارب النجاة ألم تنقذ أيوب في بلواه ألم
فاسمع ليعقوب في شكواه ورددت إليه يوسف وأخاه وبرحمتك ارتد عادت إلى النور عيناه إلهنا من أقبل إليك تلقيته من بعيد ومن أعرض عنك ناديته من قريب ومن ترك الذنوب لأجلك أعطيته فوق المزيد ومن تاب إليك فأنت له الحبيب ومن شكا إليك فأنت له المجيب يا مجيب دعوات المضطرين يا ذخر المعدمين يا كنز البائسين يا كنز البائسين يا قاضي حوائج الفقراء والمساكين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فاستغفرك اللهم من جميع ذنوبنا وخطايانا ونتوب إليك إلهنا قد حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا ببابك ولا تردنا عن جنابك فإنك إن رددتنا لا حول ولا قوة لنا إلا بك اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى اللهم وأوجب لنا به الشرف والمزيد وألحقنا بكل بر سعيد ووفقنا لكل عمل صالح رشيد اللهم اجعلها ختمة مباركة وتلاوة نافعة اللهم وأدخلنا بها الجنات وآتنا بها الدرجات وكفر عنا بها السيئات وانفعنا بها عند الممات اللهم اجعلنا عند ختمه من الفائزين ولثوابه حائزين وإليك في جميع أمورنا راجين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا ويوم القيامة وعلى الصراط نورا وإلى الجنة دليلا ومن النار حجابا ومن النار حجابا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم
والأموات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ومن كان من والدينا حيا فمتعه بالصحة والعافية على طاعتك. اللهم ومن كان من والدينا ميتا رهين قبره، اللهم فأنزل على قبره شآبيب الرحمات. اللهم مد له في قبره مد بصره، اللهم فافسح له فيه. إلهنا زف والدينا إلى الجنة زفا، اللهم زف والدينا إلى الجنة زفا. اللهم أرضنا في والدينا، اللهم أرضنا ورضنا في والدينا. اللهم ارض عن والدينا، اللهم ارض عن والدينا. اللهم أطل بقاءهم بالصحة والعافية على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كتبت في سابق علمك أن هذه الليلة هي ليلة القدر، فنسألك يا ملاذنا إذا ضاقت الحيل، ويا ملجأنا إذا انقطعت السبل، يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله. اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وزوجاتنا وأقاربنا وأساتذتنا ومشائخنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا سبقت بالقول مفضلا وامتنانا، يحبهم ويحبون، فالمحب لا يعذب حبيبه. يا حبيبنا يا الله يا حبيبنا لا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. إلهنا لا تتركنا وحدنا يا الله، ما لنا غيرك يا الله، لا تتركنا فردا، لا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. إلهنا يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، ارحمنا إذا جاء الموت، وارحمنا إذا وضعونا في اللحود، وارحمنا إذا جاء الدود. اللهم
اللهم حسن خاتمتنا من هذه الدنيا بلا إله إلا الله محمد رسول الله. إلهنا حللنا عليك ضيوفا في بيتك، والكريم في بيته أكرم، والجواد في بيته أجود. اللهم حسن ضيافتنا بعتق رقابنا من النار. اللهم حسن ضيافتنا بعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وزوجاتنا من النار. اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفنا ووالدينا. اللهم اشفهم شفاء لا يبقي داء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اجعلهم عدة لدينهم يا كريم. اللهم ومن كان من شبابنا مقصرا اللهم فرده إليك ردا جميلا. اللهم اشرح صدره. اللهم وحسن فرجه. اللهم وأفرح والديه بتوبته وعودته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ومن كان من شبابنا مستقيما على طاعتك اللهم فزده إحسانا وتوفيقا ويقينا. اللهم احفظ شبابنا من فتنة الشبهات والشهوات. اللهم في هذه الساعة عليك بمن سمم أفكارهم. اللهم وفق نساءنا ونساء المسلمين. اللهم اجعلهن هاديات مهديات طاهرات عفيفات إمات. اللهم جملهن بجمال الحياء والحشمة برحمتك يا أرحم الراحمين. رحماك بأخواتنا المطلقات والمعلقات والأرامل. اللهم ارزق أخواتنا وبناتنا الأزواج الصالحين والأبناء البارين. اللهم استر عليهم. اللهم اكفهن من به شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن أخواتنا تسترن في الدنيا فاستر عليهن فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل حجابهن الحجاب من النار يا رحيم يا كريم. إلهنا لا ندري أبعد هذا الصيام صيام أبعد هذا القيام قيام أبعد هذا الدعاء دعاء أم أن بيننا وبين الموت موعدا ولقاء. اللهم إن كتبت في سابق علمك أن أحدا من الحاضرين أو الحاضرات لن
يبلغ رمضان القادم. اللهم اكتب له أجر صيامه وقيامه. اللهم اكتب له أجر صيامه وقيامه وهو في قبره. إلهنا شهرنا هذا قد دنا رحيله وقرب زواله، لا ندري من المقبول فيهنى. إلهنا لا ندري من المقبول فيهنى ومن الخاسر فيعزى. اللهم اجعلنا من المقبولين في آخر شهر رمضان، في آخر هذا الشهر المبارك. اللهم اغفر لنا في هذه الليلة المباركة التي هي أرجى الليالي. نسألك مسألة المساكين، ونبتهل إليك ابتهال المذنبين الظالمين الخاسرين، أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وزوجاتنا من النار. اللهم لا تجعل هذا المقام آخر عهدنا برمضان. اللهم أعد رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن بالصحة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد خير الأنام، عنوان الشرف ومسك الختام، وسلمه تسليما كثيرا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إلهنا فاعف عنا يا كريم.